Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون الشباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم مهند. طبعا بهذا الفيديو راح اوضح لكم بعض الامور المتعلقة بالقناة وبعض المشاكل اللي تواجه المشتركين. المشكلة الاولى انه اغلب الفيديوهات اللي انزلها هي عن تحميل ماينكرافت، وعلى هذا الاساس انبنت القناة. Okay، زين، بعض المشتركين ما يعرفون شلون الفيديو الروابط يستخدمها، شلون يتخطى الاعلانات فيها، شلون يحل هاي المشكلة. فجبت لكم الحل، وان شاء الله راح نتخلص من عنده وبعد ما تعانون من هذا الشيء. طبعا راح اترك موقع ادفلاي اللي هو ازعجكم، وراح اتعامل مع موقع اديومي. طبعا هذا الموقع طريقة استخدام الروابط مالته جدا سهلة، مجرد تدخل على الرابط وتنتظر 5 ثواني، ثم تضغط على تخطي الاعلانات، وراح يوديك لتحميل اللعبة مباشرة. Okay، اكثر الفيديوهات احط بيها روابط التحميل على الميديا فاير او على جوجل درايف او على المواقع يعني السهله اللي تقدرون من عندها تحملون هذه الالعاب اللي ارفعها، واللي هي اغلب شيء ارفع ماينكرافت اكثر شيء. فان شاء الله تحل هاي المشكله. ورجاء يعني والله العظيم ضجت من التعليقات اللي تسب واللي تكون بيها سوء تفاهم وياي، فضجت من هذا الشيء. وان شاء الله راح نحل هاي المشكله وتتخلص منها، وبعد ماكو سب ان شاء الله. فشكرا على المشاهده، ودمتم في امان الله.